ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده عنوان حلقتنا 8 اغذيه مسببه لالتهابات وخشونه المفاصل. شوف، انا لو جالي خشونه في المفاصل، اكتر مفصل مشهور بيحصل فيه خشونه وبيسبب العجز او المشاكل في الحركه هي المفاصل بتاعه الركبتين. ده اكتر مفصل مشهور بيحصل فيه خشونه وبيحصل فيه التهابات، والناس تقول لك انا مش قادر ان انا اتحرك، لدرجه من كتر فظاعه الالم اللي بتحصل في الركب ان في بعض الاحيان السيدات ما بيعرف، يعني الالم ما بيفصلش حتى هم نايمين، يعني نايمه وما بتحركش رجلها وعندها الم برضه. الم بيبقى ابشع في بعض الاحيان من الم حتى السنان. لو حصل حاجه زي كده لا قدر الله، المريض يعني حركته بتقف خالص، ما بيعرفش يتحرك. ألم رهيب، لدرجة لو في بعض الأحيان ما بيتشال حتى عشان يخش الحمام. التهابات المفاصل كمان ممكن تصيب العمود الفقري، تعمل التهابات في الظهر من تحت، ألم رهيب في الظهر بيسمع بقى في الرجل، وبيخلي البني آدم بقى يعني يحصل له تنميل وحرقان وخللان رهيب في رجله. التهابات المفاصل كمان ممكن تصيب المفاصل بتاعة الفقرات العنقية وتعمل بقى ألم شديد جدا فين؟ في الايد بقى، وتخلي البني ادم مش قادر اللي هو يحرك ايده، وكمان ممكن تعمل صداع رهيب، وخاصة للناس اللي بيكون عندها مشاكل في الغدة الدرقية. التهابات المفاصل كمان ممكن تصيب مفاصل بتاعة الحوض، المفاصل الصغيرة زي ما بيحصل للمرضى اللي عندهم روماتويد، او المفاصل اللي بتكون قريبة من الجلد اللي بيكون فيه صدفية زي المرضى اللي بيحصل لهم صدفية، وده نوع مهم جدا ومشهور جدا لالتهاب المفاصل اسمه التهاب المفاصل الصدفي. فاحنا عندنا انواع كتيره جدا من التهابات المفاصل. النهارده هنتكلم ازاي ايه الاغذيه اللي بتزود التهابات المفاصل، وواحده واحده كده معايا ورقه وقلم، لان الحلقه دي مهمه جدا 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 جدا. يلا، اول حاجه هي السكر 12 عنه دراسات كتيره جدا اللي هو بيعمل التهابات في المفاصل، خاصه ان السكر كمان بيزود الانسولين، والانسولين بيزود الالتهابات. ده ابس هذا جحر طب دلوقتي، ان اي ارتفاع في الانسولين في الدم نتيجه اكل السكريات زي السكر الابيض وزي النشويات عامه، بس انا بتكلم هنا في النقطه دي عن السكر الابيض، ان السكر الابيض قطعيا مسبب لالتهاب المفاصل. بل بالعكس، المفاجاه بقى في الدراسات وجدوا ان السكر لما بيكون مع الصودا بيعملوا ميكس خطير جدا، وبيعملوا حاجه رهيبه جدا، وبيزودوا التهاب المفاصل جدا يعني. فانت عندك الدراسات اللي اتنشرت في ديسمبر 2017 في امريكا على 217 فرد ان المشروبات الغازيه وخاصه اللي فيها نسبه عاليه من السكر مسببه لالتهاب المفاصل، وبتخلي الناس اكثر عرضه لالتهاب المفاصل الروماتويد اللي هو احنا بنسميه روماتويد. عشان كده موضوع الروماتويد انتشر جدا، لان كل البنات دلوقتي، وبالذات انا بتكلم على البنات هنا لان البنات اكتر عرضه للروماتويد من الرجاله. نسبه الستات اللي بيجوا لهم الروماتويد اعلى بكتير جدا من الرجاله، لان العوامل الهرمونيه زي هرمون الاستروجين بيبقى له دور في الاصابه بالروماتويد. وان السكر والصودا، الصوديوم بايكربونات وكمان السكر الابيض، الاثنين دول بيوقفوا الآلية بتاعه طرد الاستروجين من الكبد. الصوديوم بايكربونات يا جماعه، البيكربونات الصوديوم اللي بتحط في المشروبات الغازيه مع السكر، الاثنين ما بيتحطوا مع بعض بيخلوا المراره كمان ما بتنقبضش انقباض كامل، فبالتالي اخراجها للاستروجينات الضاره تقل، فبالتالي تراكم الاستروجين في الانسجه، فبالتالي حدوث الالتهابات الروماتيزميه زي مرض الروماتويد. الدراسه اللي اتنشرت على 1209
فرض كمان في 7 مارس 2016 في امريكا ان الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الفركتوز برضه مسببه لالتهاب المفاصل. الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الفركتوز يا جماعه زي برضه البيبسي، افتح كده هات النشره بتاعه البيبسي، هتلاقي مكتوب عليها شراب الفركتوز من ضمن المكونات. شراب الفركتوز ده يا جماعه اللي موجود على البيبسي وموجود على الكوكاكولا وموجود في المشروبات الغازيه، زي المشروبات الغازيه اللي بتكون اللي هي بتاعت اللي هي الشعير، زي البربكان والفيروز والحاجات دي بتدي طعم حلو، بتدي طعم قريب كمان من طعم الفواكه، فبتخلي الحاجه وانت بتشربها كانك بتشرب عصير. وفي النهايه الفركتوز اللي موجود في المشروبات الغازيه ده بيعمل مصايب في الجسم، وبيعمل مصايب في الكبد، وبيعمل دهون على الكبد، الكبد ما بيعرفش يتعامل معاه. الفركتوز اللي موجود كمان في الكاتشب، يعني انت عاوز تدمر جسمك كل كاتشب كتير، اشرب بيبسي كتير، مشروبات غازيه كتير ومشروبات فيها نسبه عاليه من الفركتوز كتير، زي اللي بيكون موجود في الفواكه اللي هي المصنعه، اللي هي العصاير اللي هي بتاعه الفواكه المصنعه. كل ده شيء مش كويس خالص. انت عاوز تاخد فاكهه كلها طبيعيه، ما تشربهاش عصير ولا تجيب عصير من السوبر ماركت، لان هم بيحطوا فركتوز على الفواكه اللي هي المصنعه دي، او العصير بتاع الفواكه المصنعه ده، عشان يديله طعم، وفي نفس الوقت عشان خاطر اللي هو يخليك اللي انت تدمن الطعم الايه الحلو بتاعه. في دراسة تانية اتعملت على 200,000 شخص في هارفارد في أمريكا في 16 يوليو 2014، نشروا الدراسة دي إن الستات اللي بتشرب صودا كتير وسكر كتير، اللي هي المشروبات الغازية يعني، أكثر عرضة للإصابة بالروماتويد أرثرايتس أو التهاب المفاصل الروماتويدي. إذن عندك روماتويد، ممنوع منعا باتا البيبسي، ممنوع منعا باتا السكر الأبيض، حاجة مش مهمة في حياتنا. لو احنا منعنا السكر بعد اسبوعين، انا اقول لك عن تجربه شخصيه، بعد اسبوعين انت اصلا ما عدتش هتبقى عاوز تاكل اي حاجه فيها سكر، خلاص. انت بعد اسبوعين جسمك ولسانك والمستقبلات بتاعه اللسان عندك هتتعود اللي انت تاكل الحاجات مش مسكره. ودايما كانت الكلمه اللي بتتقال من الصينيين يا جماعه: دوق الحاجه بتاعه ربنا، دوق الشيء بتاع ربنا، بلاش اللي انت تحط عليه سكر، ما تبوظش طعم الشيء بالسكر. لما بتشرب الشاي اشرب الشاي استطعم الشاي من غير سكر، لما تشرب القهوه استطعم القهوه من غير سكر. هي مساله تعود. بعد اسبوعين الموضوع ده بالنسبه لك هيكون اصلا اللي مش طبيعي ان انت تحط السكر على ايه، على اكلك. رقم 2 في الاغذيه اللي بتعمل التهاب في المفاصل وخاصه بتسبب النقرس هي اللحوم المصنعه. اللحوم المصنعه، اللانشون، الله يخرب بيت اللي اخترع اللحوم المصنعه ده يا شيخ. يعني منظمه الصحه العالميه طلعت قالت يعني اللحوم المصنعه مسببه قطعيه للسرطانات ومفيش فايده. يعني برضو الناس مصممه تاكل وتشرب المصايب السوداء المقندله دي. تخيل انت يعني لانشون وسجق وكفته وبرجر اللي هو المصنع ده، يعني اللي معمول اصلا من صويا كمان منضاف عليها، فتضيع لك هرمون الذكوره بتاعك وتزود هرمون الاستروجين عند الستات وتعمل مصايب استروجينيه اصلا اكتر بزياده ما احنا متدمرين. تخيل انت كده وجبه كده بسم الله الرحمن الرحيم، يعني كاتشب على برجر، على سجق، على لانشون، يعني على سكر، بيبسي بعد كده بسكر، على صودا بسكر. يعني ايه ده مش تدمر المفاصل، ده تدمر المفاصل وتدمر الكبد، وبعدين نرجع ونقول المرض بيجي لنا منين. المهم الدراسات بتقول لك ان اللحوم المصنعه بما لا يدع مجال للشك مسببه للاورام السرطانيه، وكمان مسببه لالتهاب المفاصل، وبترفع اليوريك اسيد في الدم. اليوريك اسيد زي ما احنا قلنا في الحلقات قبل كده بتاعتنا ان اليوريك اسيد او النقص لما بيزيد كمان بيعمل التهاب في الاوعيه الدمويه، فبالتالي ممكن يعمل مشاكل بعد كده في الشرايين التاجيه بتاعه القلب، ويسبب بعد كده ضيق الشرايين التاجيه اللي بعد كده ممكن لا قدر الله تعمل اما الذبحه الصدريه او تعمل انسداد الشرايين التاجيه اللي ممكن تؤدي في النهايه لحدوث جلطه في الشرايين في الشرايين التاجيه بتاعه القلب. وبالتالي طبيب القلب يقول لك انا محتاج ان انا اركب دعامه. عشان ما يحصلش حاجه زي كده وما تشوفش مصير زي ده، ابعد عن اللحوم المصنعه. ولو انت عاوز تاكل لحوم، انا وجهه نظري عاوز تشتري حتى لحوم من السوبر ماركت زي ما انت متعود عليك وعلى البسطرمه. البسطرمه امن كتير خالص من القرف ده كله.
طيب الدراسه اتعملت على 25635 فرد، والدراسه دي اتنشرت في ديسمبر 2017 في امريكا. بتتكلم ان اللحوم المصنعه زي ما احنا قلنا اللي هي موجوده في اللانشون والسجق والكفته والبرجر، الحاجات دي كلها مسببه للروماتويد، وكمان بتزود حاجه اسمها الروماتيزم التفاعلي. الروماتيزم التفاعلي ده يا جماعه اللي هو تحليل احنا بنسميه السي رياكتيف بروتين او السي ار بي، وكمان بترفع من ماده اسمها الهوموسيستين. الحلقه بتاعت اللي كنت بتكلم فيها عن فيتامين بي 12 لو تفتكروا، قلنا ان الهوموسيستين ده بيعمل التهابات في العين، بيعمل التهابات في العظم، واللي بيقلل الهوموسيستين ده هو فيتامين بي 12. فانت على قد ما تقدر تنظف جسمك من الفيتامين بي 12 باكلك للحاجات اللي فيها نسبه عاليه من الخميره، اللي هي الخميره الغذائيه مش الخميره البيره. انت ممكن تعملها في الخميره البيره مفيش مشكله، بس الخميره الغذائيه افضل مليار مره من الخميره البيره. وكمان الجندفلي او البقلاويز او ام الخلول اللي هي المحار من الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه جدا من فيتامين بي 12. وقلنا اللي 100 جرام من المحار بيدي جسمك 4000% من فيتامين بي 12 اللي انت محتاجه. الفيتامين بي 12 ده بينظف الاثر بتاع اللحمه الحمراء او اللحوم الحمراء المصنعه من الدم خالص، اللي هي بيعمل ارتفاع ماده الهوموسيستين، بتعمل التهابات في الشرايين وبتعمل التهابات في العظم وبتعمل التهابات في المفاصل. وكمان عندك الكرفس بيساعدك كتير جدا اللي هو ينظف لك الاثر بتاع اللحوم من ارتفاع اليوريك اسيد في الدم. انا لما كنت عايش في الهند، انا قعدت فتره مش قليله في الهند يا جماعه، كان الهنود كل يوم الصبح بيفطرونا بالعصير بتاع الكرفس عشان خاطر اللي احنا ننظف جسمنا من النقرس. تالت غذاء بيعمل التهابات في المفاصل هو الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الجلوتين. قطعيا في علاقه وطيده بين، والدراسات اتعملت بين الجلوتين او الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الجلوتين اللي احنا هنقولها دلوقتي والصدفيه. ابس جح طب دلوقتي عندك صدفيه لازم تمنع القمح، مفيش فيها كلام ولا سلام. انا شفت عدد هائل من المرضى اللي عندهم صدفيه. الصدفيه ما بتروحش خالص طول ما انت بتاكل قمح. العيش والمكرونه والمخبوزات والحلويات والبسكوت والاندومي والشعريه اللي بتحط على الرز، والشعريه اللي هي لسان العصفور اللي بتحط على الشوربه، والفريك والبرغل، كل منتجات القمح لازم تتمنع للمريض اللي عنده التهابات في المفاصل مزمنه زي الروماتويد، وكذلك بالاخص المريض اللي عنده صدفيه. الدراسات اللي اتنشرت في 12 ابريل 2019 في امريكا بتتكلم ان انت لازم اللي انت تمنع القمح لو انت عندك التهاب مزمن في المفاصل، لان القمح بيعمل التهاب مزمن في الجهاز الهضمي. الالتهابات المزمنه اللي في الجهاز الهضمي اللي بيعملها القمح دي بتتسبب في التهاب المفاصل. هتقول لي دكتور احمد ايه علاقه التهاب المفاصل بالتهابات الجهاز الهضمي؟ هقول لك لا، ده في علاقات كتير كمان، مش علاقه واحده. اولا اي مكان بيحصل فيه التهاب في الجسم بيأثر على المفاصل، بيعمل فيها التهاب. انت بتشوف العيل الصغير عنده هو الحمى الروماتيزميه، لما بيحصل عنده التهابات في اللوستين مع الوقت ومع ارتفاع التتر بتاع الحمى الروماتيزميه اللي هو الميكروب السبحي اللي بيسببه طبعا الميكروب السبحي، بتلاقي الطفل بعد كده مفاصله بتتاثر. فانت شوف اللوستين اهو عملوا التهاب فيهم اثروا على المفاصل. نفس القصه لما بيحصل التهاب في الجهاز الهضمي، التهاب في الكلى، التهاب في اي عضو من اعضاء الجسم عامه، بتعمل التهاب في المفاصل. ده رقم واحد. رقم اتنين، اما بيحصل التهاب كمان في الجهاز الهضمي، الحاجات اللي بيحتاجها المفصل عشان خاطر يعمل إعادة بناء ويعمل إصلاح زي الكالسيوم زي الكولاجين، الحاجات الحلوة اللي هو محتاجها دي ما بتمتصش أصلا. فبالتالي أنا لا بيمتص عندي كالسيوم ولا بيمتص عندي كولاجين ولا بيمتص عندي المعادن التانية والبروتينات التانية والأحماض الأمينية التانية اللي بتعمل لي إعادة بناء للمفصل بتاعي. فبالتالي طبيعي جدا ما يبقى عندي التهاب مزمنة في الجهاز الهضمي، الالتهابات المزمنه بتاعه الجهاز الهضمي دي تاثر على الايه؟ تاثر على المفاصل بالايه؟ بالسلب. فانت لو انت نرجع بقى للمثال بتاعنا، الاكل اللي مش جيد، الساندوتش ده عباره عن فاست فود، شريحه من البرجر. الشريحه دي البرجر ده اصلا يعتبر من اللحوم المصنعه اللي بتعمل التهابات زي ما احنا قلنا في المفاصل، والمنشور عندنا دراسات في ذلك.
والشريحه بتاعه البرجر دي معموله بالدقيق الابيض، وكمان بحط عليها كاتشب، وبعدين بشرب معاها كمان اللي هو البيبسي اللي هو بسكر. قطعيا لو انت مشيت على الوجبه دي مفيش فيها كلام، مفيش فيها كلام. الالتهابات هتزيد في الجسم، والتهاب المفاصل هيزيد في الجسم، ويحصل لك مشاكل في جسمك. رابع حاجه بتعمل التهابات في المفاصل هي الاغذيه المصنعه. الاغذيه المصنعه زي الكورن فليكس، زي الوجبات السريعه. الوجبات السريعه ده اللي احنا بنحكي عليه في الحلقه، احنا فكينا المكونات بتاعه السندوتش بتاع الفاست فود او الاغذيه اللي هي السريعه. ما يعني ده مصيبه، ده قنبله موقوته. مساله وقت. مشيانك على الفاست فود او الاغذيه السريعه مساله وقت، والتهاب المفاصل والالتهاب الاوعيه الدمويه جاي. وبعدين بعد كده هتروح للطبيب، خاصه كمان لو انت بتاكل من مطعم بيستخدم في القلي بتاعه الزيوت المهدرجه، تبقى مصيبه سودة، لان الزيوت المهدرجه في ناحيه بقى، وكمان الزيت النباتي مصيبه، زي ما نشرح برضه هنكمل كلامنا في الحلقه. فلو كمان حاطط زيت مهدرج دي كارثه كارثه كارثه، مصيبه يعني. طيب هو قال لك ان الاغذيه المصنعه زي اللي احنا شرحناها، اللي هو السندوتش بتاعنا بتاع البرجر الفظيع ده، الأغذية المصنعة دي قطعيا بتعمل التهابات مزمنة في المفاصل، كمان عشان وجود حاجة فيها اسمها أوميجا 6 اللي بتكون موجودة من الزيوت اللي بيستخدموها في العملية بتاعة القلي. وعشان أقدر إن أنا أقلل من المصيبة دي شوية، لازم إن أنا أحط على أكلي نسبة عالية من الزيوت اللي فيها نسبة عالية من أوميجا 3 والأوميجا 9. بص أنت عندك الزيوت 3 أنواع في الحكاية بتاعة الأوميجا دي: أوميجا 3، أوميجا 6، أوميجا 9. الأوميجا 6 دي لو زادت بتسبب الالتهابات بتاعة المفاصل والتهابات الشرايين. اوميجا 3 بتقلل الالتهابات، واوميجا 9 كمان بتقلل الالتهابات. الاوميجا 3 دي اللي موجوده فين؟ اللي موجوده في زيت بذر الكتان، اللي موجوده في زيت السمسم. بس المشكله اللي زيت بذر الكتان وزيت السمسم، والاوميجا 9 اللي موجوده في زيت الزيتون، المشكله في زيت بذر الكتان وزيت السمسم وزيت الزيتون، الثلاثه دول كده ما بينفعش اللي هم يتسخنوا يتقلى بيهم او يتعمل بيهم تشويح. مش ستيبل، درجه الدخن بتاعتهم بسيطه، عند درجه حراره 200 ولا حاجه بتلاقيهم طلعوا دخان. ساعتها تعرف ان الزيت لما بيطلع دخان بيقلب بسم. فانت ما ينفعش اللي انت تحط لا زيت سمسم ولا زيت بذر كتان ولا زيت زيتون على النار، بس ممكن تحطهم على اكلك، فبالتالي يمنعوا التاثير السيء بتاع الاوميجا 6 ده. فانا لو انا في البيت مصمم ان انا استخدم الزيوت الوحشه، يا ريت اللي انا قصادها على الاقل استخدم الاوميجا 3 اللي موجوده في زيت السمسم او زيت بذر الكتان اللي هو الزيت الحار. زيت بذر الكتان احنا عندنا في مصر احنا بنسميه الزيت الحار. ده هيساعدك كتير جدا اللي هو يشيل الاثر السيء بتاع الاوميجا 6 اللي موجود في الوجبات السريعه. العاده الغذائيه الخامسه اللي مش جيده طبعا اللي بتسبب التهابات في المفاصل هي الكحول. انا ما اعرفش يعني، انا يعني في حاجه غريبه بدات اشوفها في مصر هنا وانا مستغرب لها جدا، وفي الدول العربيه الناس يا جماعه بداوا يشربوا كحول. انت بتعمل ايه؟ احنا مسلمين، الكلام ده عيب وحرام. ومش بس كده كمان، والعاده دي عاده سيئه جدا، عاده مسببه لمشاكل صحيه كتير جدا. الكحول ده بيدمر حضرتك الدماغ، بيعمل ضمور في المخ. الكحول بيدمر الكبد. الكحول مش بس كده كمان، مش بس بيدمر الكبد، مش بس بيدمر الدماغ، ده كمان الكحول قطعيا بيدمر العمود الفقري. الدراسات اللي اتنشرت في كوريا في 14 اغسطس 2019 طبيعي بديهيا الكحول بيدمر الاعصاب. العمود الفقري ده جواه مين؟ جواه جزء من الجهاز العصبي المركزي اللي هو الحبل الشوكي. فانت لما يبقى عندك التهاب شديد جدا يحصل في الحبل الشوكي نتيجه شربك للكحول، طبيعي جدا ان هو ياثر عليك على الاعصاب بتاعتك ويتلف الاعصاب، وما يحصل تلف في الاعصاب يحصل تلف كمان في المفاصل بتاعه العمود الفقري، فبالتالي يحصل التهابات شديده جدا في العمود الفقري ويحصل انزلاقات غضروفيه. فانت لو انت ناوي ان انت تشرب كحول كتير، اعرف اللي انت جاي لك جاي انزلاقات غضروفيه في فقراتك العنقيه وانزلاقات غضروفيه وتآكل كمان في فقراتك القطنيه. فلو سمحت بلاش العاده دي مش عاده جيده خالص، وما انتش محتاج ان انت تشرب كحول، لان كان زمان الناس كانت بتشربه عشان تتدفى. دلوقتي خلاص العلم الحديث موجوده الدفايات، مالكش حجه خالص. احنا عايشين، انا عايش في اوروبا، وعايش كمان مش في اي حته في اوروبا، انا عايش يعني في روسيا.
ما يعني ما يعني ما بشربش الكلام ده يعني، خلاص. بس الوقت في دفايات، في تكييفات، ما عدتش محتاج انت اللي انت تشرب خمره عشان خاطر جسمك يدفى. مفيش الكلام ده، خلاص القصه. الوقت عاد اللي بيشرب خمره ده هو البني ادم الطفس بس اللي عاوز يشرب خمره عشان يشرب خمره. العاده رقم 6 في العادات المدمره للمفاصل هي المقليات. زيت الذره وزيت الصويا وزيت الكانولا، الزيوت دي اما انت بغض النظر كمان اللي هي يعني اصلا تعتبر زيوت مهدرجه، لانها وهي بتتعصر عرضوها للحراره، فالتعريض للزيت النباتي للحراره بيدمره وبيحول جزء من المواد فيه لزيوت مهدرجه. الا انه كمان في نسبه عاليه جدا من الاوميجا 6. الاوميجا 6 يا جماعه ده قلنا في اول الحلقه اما بيزيد بيعمل التهابات. الدراسات اللي اتنشرت في انجلترا ان الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من اوميجا 6، والدراسه دي اتنشرت في انجلترا في فبراير 2018، اللي الزيوت اللي فيها نسبه عاليه من الاوميجا 6 بتعمل التهابات مزمنه في المفاصل. وحلك عشان تقلل الموضوع ده ان انت تزود من الاغذيه اللي فيها اوميجا 3 والاغذيه اللي فيها اوميجا 9 زي ما احنا قلنا. لو انت مصمم ان انت تستخدم زيت الذره بتاعك في القلي، وبعد ما انت تقلي الحاجه ومصمم ان انت تاكل الحاجه مقليه، ضيف عليها الزيت الحار اللي هو زيت بذر الكتان، ضيف عليها زيت السمسم، ضيف عليها زيت الزيتون. يعني مثلا انت عملت مثلا حته مثلا فرخه مقليه مثلا في الزيت، بعد ما تطلع الحته الفرخه او اللحمه دي، حط عليها بقى زيت الزيتون، حط عليها بقى زيت بذر الكتان، حط عليها زيت السمسم. احنا اتفقنا الزيوت دي ما تتعرضش للحراره، بعد ما يطلع الاكل من النار حط الزيوت دي. فبالتالي اوميجا 3 واوميجا 9 اللي موجودين في زيت بذر الكتان واللي موجودين في زيت الزيتون هيمنعوا لك الضرر بتاع الاوميجا 6 اللي موجود في الايه، في زيت الصويا وزيت الذره، واللي موجود في الزيوت اللي هي خبيثه دي. تقدر ان انت تقلل الضرر، وتقدر ان انت تمنعه تماما لو انت زودت من محتوى الاوميجا 3 والاوميجا 9. والدراسه دي منشوره في انجلترا في فبراير 2018. العاده السيئه رقم 7 هي الملح. ابوس ايديك، هو الملح كويس وكل حاجه ومهم جدا لصحه الجسم، وخاصه الملح البحري طبعا والملح الهيمالايا الجميل، ولكن لو سمحت بلاش الافوره في الملح، لان الملح فعلا لما بيزيد بيزود معاه مقاومه الانسولين. الملح اما بيزيد بيحبس ميه في الجسم. الملح اما بيزيد بيعمل مشاكل كتيره جدا. فلو سمحت يعني في دراسات بتتكلم ان الملح مش العامل الاوحد في ارتفاع ضغط الدم، وان في عوامل تانية زي السكريات عشان ارتفاع الانسولين. والانسولين هو المتهم الاول في القصه دي، لانه بيضيق الشرايين وبيخلي كمان الشرايين تحبس ميه في الجسم. بس برضو خلي بالك اكل الملح الكتير مسبب قطعيا برضو لالتهابات المفاصل، طبقا للدراسات اللي اتنشرت عن 18555 فرد في اسبانيا في سبتمبر 2015. طب ممكن انت تبدل الملح يا جماعه، تعمل زي ما المصريين كانوا بيعملوا زمان. المصريين كانوا بيعملوا وصفه خطيره زمان كبديل للملح، اللي هي الدقه المصريه. الدقه المصريه دي عباره عن ايه؟ اللي انت تجيب الفول السوداني المتحمص طبعا والمتقشر، ومتشال القشره الحمراء بتاعته الجميله اللي كلها فايده، اللي هي فيها ماده فعاله اسمها ريزفيراتول، اللي بتعمل يعني تمنع العجز. ما علينا، نبقى نعمل لها حلقه منفصله للريزفيراتول دي. الا ان كمان السمسم هو والفول السوداني اللي هو المتحمص، هو والملح الليمون، الثلاثه مع بعض بنسبه 1:1:1 تطحنهم مع بعض في المطحنه بتاعه الخلاط وتستخدمهم كبديل للملح، هيديك طعم جميل خالص. ودي التركيبه بتاعه الدقه. التركيبه بتاعه الدقه دي خطيره جدا، مفيده جدا. الحمض كمان اللي موجود، حمض الليمون او ملح الليمون ده مهم جدا لصحه المعده، مهم جدا لصحه الكبد، انه بيخلي الكبد ما يخزنش الدهون اللي عليه، مهم جدا كمان لصحه الكلى. فانا انصحك ان انت توازن اكلك في الاملاح بالدقه، واللي انت تعمل التركيبه بتاعه الدقه المصريه الجميله دي. في عندك نباتات طبيه برضه زي روزماري وزي كمون، طعمهم قريب جدا من طعم الملح. انت ممكن تبقى تجيب الملح الطبي من الصيدليه اللي فيه نسبه عاليه من البوتاسيوم، برضه بيحطوا عليه بوتاسيوم. حاول لو انت تستخدم ملح، بلاش ان انت تستخدم الملح اللي هو الملح الطعام
اللي هو المكرر ده بيبقى فيه كله بلاستيك. انا شفت، دخلت مصانع ملح وشفت المصايب السوداء بتاعته. لا، حاول ان انت تجيب على قد ما تقدر الملح اللي هو ملح الهيمالايا، او اللي انت تجيب الملح الايه، الملح اللي هو ملح البحر. طيب، الطعام رقم 8 اللي بيسبب التهابات في المفاصل هي الأطعمة اللي بترفع الجلوكوز في الدم. أي طعام بيسبب السكر في الدم زي السكر الأبيض، زي العيش، زي النشويات عامة، إما بتزيد الجلوكوز في الدم، الجلوكوز بيتحد مع البروتين بتاع المفاصل وبيسبب دمار بروتين المفاصل، في إن هي بيعمل التهابات مزمنة في المفاصل بتاعة الركبتين، المفاصل بتاعة الحوض، المفاصل بتاعة العمود الفقري، فيبقى يحصل لك مشاكل بعد كده في العظام. أنا خلصت الأعداء بتوع المفاصل. إن شاء الله في الحلقة بتاعت بكرة هنتكلم فيها عن بقى الأغذية اللي أنا لو كلتها أحل بقى كل المشاكل دي، واللي أنا أعمل إعادة بناء للمفاصل بتاعتي باستخدام أغذية بقى لو كلتها لا تعمل عكس اللي إحنا قلنا عليه في الحلقة بتاعت النهاردة، ما بتدمرش لا بتبني. ما تنساش ان انت تعمل لايك للحلقه، وما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. كمان ما تنساش ان انت تشير الحلقه دي لاصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.